الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. حضرات الإخوة المسلمين، إن الله سبحانه وتعالى ذكر في هذه الآية المباركة دعاء سيدنا إبراهيم وإسماعيل على نبينا وعليهم الصلاة والسلام حينما كان يبنيان الكعبة المشرفة. جرى على لسانهما بعض الأدعية، منها هذا الدعاء: ربنا وابعث فيهم، يعني أرسل في ذرية مسلمة رسولا منهم من عشيرتهم. ولماذا يبعث هذا الرسول؟ الهدف الأول يتلو عليهم آياتك، يعني يعلمهم كيف تتلى آيات القرآن الكريم، ويعلمهم الكتاب، هذا الهدف الثاني، يعني يشرح لهم معاني القرآن الكريم، والحكمة، هذا الهدف الثالث، يعني يعلمهم الحكمة، المراد بها السنة النبوية الأحاديث الشريفة. وأخيرا ويزكيهم، يعني يطهرهم من دنس الشرك والكفر والأفعال الشنيعة والأخلاق الرديئة. فالله سبحانه وتعالى استجاب دعاهما وبعث نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم استجابة لهذا الدعاء، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا دعوة أبي إبراهيم. وبعدما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم قام بهذه الأهداف الأربع طول حياته. فلما حضر حجة الوداع وكان في ميدان عرفات يوم عرفة، فسألت الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، كانوا حوالي 100,000 من الصحابيين والصحابيات، فسألهم: هل بلغتم؟ وقالوا: قد بلغت وأديت ونصحت. فلما أجابوا بمثل هذه الكلمات أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء وقال: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على أحب خلقه إليك وأكرمهم لديك، سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وتابعيه، كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وسيد نساء أهل الجنة فاطمة، وسيد الشهداء حمزة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا.
الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأتم وأكمل.